خوتي السلام عليكم. رمضان مبارك كريم. بغيت نشكر الناس كاع اللي عاونونا، اللي كيضغطوا على لايك، اللي كيصيفطوا لنا دي ميساج، كيشجعونا فيهم، واللي تقيدوا معنا في القناه انسكريباو في يوتيوب، واللي مازال ما تقيدش راه البوطون ديال سانسكرير يتقيد باش يوصلوا كاع الجديد. بون خوتي، اللي بغيت نهضر معكم في هاد الفيديو هادي هي ان بزاف ديال لي زيمايل وصلوني كيسولوني على كومون سا مارش، شحال ديال زانستالاسيون كاينين، الا شريت هاد الفيرسيون ولا شريت هاد الفيرسيون، اين فيرسيون حسن. ما عرفتش واش حيت ما شافوش لاباج ولا ما سني با كلير. المهم انا هاد الفيديو دا بغيت نديرو باش نوضح هاد المسائل هادي. و بون نبدا معكم كما كتشوفوا ها لاباج ديال اوماجي سيستيم ديال لوجيسيال اوبتيك. داكور، ملي كندخلوا لا بروميير فوا كتخرج لنا هاد لاباج هادي الاولى فيها الديسكريبسيون ديال اللوجيسيال، لي فونكسيون، بعض الفونكسيوناليتي اللي فيه. بغينا نهبطوا هاد الفيرسيون غراتويت باش نجربوا نشوفوا بلوز او موان كومون سا سباس. ها هي عندنا هاد البوطون تيليشارجي فوتر لوجيسيال اوبتيك. داكور، كتكليكي عليه كتهبط فيرسيون غراتويت بور توجور. هي عندها دي ليميتاسيون، حنا نشوفوها دابا. بغيتي فيرسيون برو اللي هي بالخلاص، كنمشيو هنا كنكليكيو هنا ولا كندخلو ديريكتومون من هنا، كتخرج لنا واحد لا طابل ديال فيها لي بلون اي لو بري. داكور، غراتوي كما قلت لكم قبل هو هذا. الا كليكينا على تيليشارجي غنرجعو لاباج اللي كنا فيها بور تيليشارجي اللوجيسيال. فيه غير لو بازيك فهمتي، و ماكسيموم 20 روجيستري. الوغ مثلا الا كريتي واحد الكليون فيش كليون، ملي كتوصل ل 20 خصك تبدا تسوبريمي باش تزيد، زعما ماشي illimité كوم لي زوطر. عندنا لا فيرسيون بازيك كي لا ميم كو غراتوي مي illimité، وزايد عليها باراميتراج. عندنا واحد لوبسيون باراميتراج كنقدروا نباراميتريو دي شوز هنا في اللوجيسيال ديالنا، بيرسوناليزي باغ اكزومبل دي موديل. كما كتشوفوا لو بري زعما ماشي شي حاجه كبيره، 50 اورو. فيها دوز انستالاسيون. سورتو فيريفيو الويندوز اللي عندكم، خص مينيموم ويندوز 8 الفوق، ويكون سيستيم ديكسبلواتاسيون يكون 64 بيتس مينيموم، ميكونش 32. لي زوطر فيرسيون اللي عندنا كما كتشوفوا عندنا ستاندار اللي دابا عنده 25% ديال السولد، وفيه دي زوبسيون زايدين على البازيك. باغ اكزومبل فيه بروموسيون، جيستيون دو بروموسيون، جيستيون دي utilisateur و جيستيون دو رول. عندنا البروفيسيونيل اللي هو التوب كومبلي كما كتشوفوا، فيه كلشي، يعني فيه ستاتيستيك، لي فاكتور، لي زاليرت، سوفغارد ديال لي دوني باش تقدر لي دوني كدير كوبي دو سيكوريتي شاك جور ولا شاك موا ولا شاك سيمين كما بغيتي. لا قدر الله وقعت شي حاجه تمسح بيسي ولا تفورماطا، ديما كتكون عندك واحد كوبي دو سيكوريتي باش تعاود تريستوري لي دوني ديالك. و لو بري راه زعما 300 اورو ديزانستالاسيون، يعني راه 10 بوست يقدروا يخدموا به، راه سي با مال. بورتون خرجت واحد فيرسيون اخرى اللي هي بروفيسيونيل، لا ميم شوز بحال هادي، حتى هي كومبليت، غير هي فيها اون انستالاسيون بور ان بوست دايره 75 اورو. داكور، وكاملين عندهم بوطون ديالهم هنا اشتي، اللي بغا شي فيرسيون كيكليكي على فيرسيون اللي بغا. باغ اكزومبل هادي هنا اوتوماتيكمون كيصيفط لنا لاباج سيكوريزي بوغ زعما فيغ لاشا ديال لا كارت، لو نون، لا ديريكسيون. اون فوا كدير كتيفيكتوي لو بايمون، كتغوديريكسيونيك لاباج انتيريور هنايا. داكور، وكيوصلك كوريي فيه اللوجيسيال في بوان زيب، وفيه لي انستركسيون بوغ فير لانستالاسيون. انا خوتي هادشي اللي كاين، هادشي اللي بغيت نشرح لكم اليوم. بالنسبه لدوك الناس اللي باغيين يشريوه، راه كاينه دابا 25% ديال السولد اللي بغا يبروفيتي في هاد لو موا ماي. ابخي راه غيرجعوا لي بري كما كانوا في الاول.
وهذا ما كاين. واحد القضيه اخرى نسيتها بالنسبه اللي بغى شي فيرسيون بيرسوناليزي. شنو كنقصد بيرسوناليزي؟ باغ اكزومبل بغى هو يعزل لي موديول اللي بغى، داكوغ. مثلا بغيت كليون اشا فونت، ابخي بغيت ستاتيستيك فاكتور اي لوتيليزاتور، يصيفط لي ميساج هنا في كونتاكت يشرح لي زعما هنايا في ميساج يقول لي لا فيرسيون اللي كيفاش بغاها ولي موديول اللي دخل فيها، وانا نكومونيكي ليه لو بري ونتفاهموا على لا ليفريزون. داكوغ خوتي، وهادشي اللي كاين. شكرا بزاف، شكرا بزاف، نتمنى ما كنتش طولت عليكم. وكون اي كيستيون ولا اي حاجه كونتاكت صيفطوا لي ميساج ولا اوتوماتيكمون هضروا معايا ديريكتومون هنا في اليوتيوب. وشكرا بزاف، وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله.